تدرون في مذنب طايح في السعودية وجابوه حطوه في المتحف. أهلين. اليوم الثالث لنا في لندن. بإذن الله راح نطلع نشوف أماكن ثانية، أشياء ما شفناها أمس وقبل أمس. وش الأشياء اللي ممكن نروح لها اليوم؟ والله إذا ما خطط أنا بالعادة أفتح تريب أدفايزر أشوف الأماكن اللي حولي وأروح لها. اليوم ناوي أروح اللي هو متحف العلوم، ومن هناك عاد بشوف وش الأشياء اللي قريبة منه وننطلق. راح آكل الفطور شوفان مع توت وبعدين راح أطلع. بنروح أول شيء متحف التاريخ الطبيعي. هذا هذا الهيكل العظمي حق بلو ويل اللي هو الحوت الأزرق، يعتبر واحد من أكبر الكائنات الحية الموجودة على سطح الأرض الحين. كبير مرة يا شيخ، مرة كبير. هذا ورائي داروين اللي قال إن البشر تطوروا من مخلوقات شبيهة بالقرود. هذه الصورة اللي شفناها درسناها في الجغرافيا، القارات كلها كانت أرض واحدة، بعدين بدأت تفترق في شيء اسمه continental drift، يعني شوي تزحف القارات وتبعد عن بعضها كل سنة أكثر من الثانية. في معلومة جديدة بالنسبة لي، أنا كنت أتصور إن الديناصورات كبيرة جدا وأحجامها كبيرة مرة وما أدري شلون، طلعت لا، غالبية الديناصورات حجمها مو مرة كبير، يعني أصغر من الفيل مثلا غالبيتهم. في ديناصورات أكبر، الديناصورات المتوسطة الحجم لها مخالب، والصغيرة لها مخالب تكون هي اللي آكلات لحوم، اللي توصل للسقف. الديناصورات مرة كبيرة هذه بالعادة تكون آكلات أعشاب، مو هو بآكلات لحوم. هذا مخلب ظفر واحد. هذا وين الديناصورات الصغيرة، خوفني تو قبل شوي يتحرك. القسم هذا يتكلمون عن الإنسان بشكل عام، عن الأعضاء كيف تتحرك، الأعصاب كيف تنتقل، كيف ينام، كيف يفكر، هالأشياء هذه. ومليان أطفال للأسف فبيكون في إزعاج شوي، بس حركة حلوة والله. أتمنى أن يكون في شيء زي كذا ترتيب هذا عندنا. هنا يتكلمون كيف يجي البيبي. يوم 42 زي كذا، يوم 80 يكون حجم البيبي زي كذا. هاي مراحل الولادة. الشجرة هذه اللي وراي طاحت في عام 1891، واخذوا قطعة منها وحطوها هنا. كبيرة مرة كبيرة. هم كيف يقدرون العمر حق الشجرة؟ يقدرون عمر الشجرة بالحلقات اللي جواتها زي البصل، كل حلقة الظاهر تعبر 10 سنوات أو شيء زي كذا. هذه قسم المذنبات. تدرون في مذنب طايح في السعودية وجابوه حطوه في المتحف. هذا مذنب طاح في أستراليا عام 1879. بالعادة يسمون المذنبات على حسب المكان اللي طاح فيها، مثلا طاح في كوينزلاند في أستراليا، هذا سموه زي كذا كوينزلاند. لقيت اللي من السعودية، هذا هو مذنب من حديد طاح في منطقة اسمها وبر. أنا أوريكم شكله. اللي طاح في الخرج وشو كان مذنب بعد ولا شيء زي كذا، صح؟ بالنسبة للمتحف تاريخ الطبيعي ناشونال هيستوري ميوزيوم، قعدت فيه تقريبا أبو 3 ساعات، تتعلم أشياء جديدة فيها مرة. بس قد بلحق على الميوزيمات الثانية. بروح الحين مكان اسمه ساينس ميوزيوم اللي هو متحف العلوم، يقول لك 4 دقائق مشي. شلون بدأوا في التجارب حق الطاقة، وشلون طوروا وطلعوا أشياء تنتج الطاقة من حرارة، من موية، من بنزين. ندخل الحين قسم حق الفضاء. هذا
جلوفز حقت الاسترونوت. نشوف نلبس. توني طالع من قسم الفضاء، صراحة قعدت فيه يمكن أبو ساعة. في أشياء كثيرة جدا، معلومات كثيرة. أول رائد فضاء روسي طلع للفضاء، كان يتدرب عشان رحلة ثانية، خلال التدريب طاحت طيارته وتوفى. هنا يشرح لك عن واحد من أقمار المشتري. هذا واحد من أقمار المشتري، هذا أول أنثى راحت للفضاء في سنة 1961. هذه السيارات القديمة، بس صدقون هذه سيارة فخمة. هذه صاروخ أبولو كان أول صاروخ ينزل للقمر. إذا ودك تجرب وشلون إحساس الركوب فيه، هنا يحطون لك زي السيميوليشن، يعلمك بالضبط تقريبا تدخل فيه تقعد مضاهاة تسمى ولا شو تسمى. في المنطقة هذه يتكلمون عن الاتصالات ونظم المعلومات والإنترنت وكيف بدايات الإنترنت. هذا كان أول ديزاين لكمبيوتر سووه. يا قدمي، من يتذكر الطابعات اللي كانت زي كذا، كمبيوتر قديم. هذول الاثنين يا طويل العمر التقوا في عام 1995. واحد اسمه لاري بيج هذا، وهذا اسمه سيرجي برين. بعد 3 سنوات من الشغل طلعوا شيء اسمه جوجل اللي احنا نعرفه. وأول ما بدأوا جوجل بدأوا في جراج للسيارات. هذا أول سيرفر في عام 1998 لشركة جوجل، كانوا يستخدمونه من أجهزة مستعملة وقطع كمبيوتر مكسرة عشان يصلحون السيرفر هذا، إلين ما تطوروا عاد وصاروا واحد من أكبر الشركات في العالم الحين. من جد وجد ومن زرع حصد. طيب هذا كان المتحف العلوم، قريب جدا من متحف التاريخ الطبيعي. الدخول مجانا لكل المتحفين، ما يحتاج تدفع ولا قرش، تدخل وتتفرج. يبغالك تجي بدري لأنهم يقفلون الساعة 6 المغرب. الساعة هذه عجبتني مرة، عندك في الوسط زي الشمس، وحولك عندك الزرقاء هذه ساعة، والحمراء دقيقة، والأبيض ثواني، ويدور حول الشمس اللي في الوسط هذه. وهذه شوف الطيارة تروح وترجع ليد الشخص نفس مرة ثانية. And how does it actually goes? Yeah, they've got the wings in the shape of a bow. Yeah. It makes the plane very aerodynamic, and when you throw it sideways, the plane comes back automatic. واو. تو الحين أنا قعدت هنا شوية بريح وقعدت أصور الطريق، مرت سيارة شرطة. لو تشوفون سيارة الشرطة اللي مرت قبل شوي هذه، الرجال داور وجاء وقف عندي، وبعدين جو يسألوني يقولون لي وش عندك، ليش تصور. كانوا مؤدبين مرة يعني، وقالوا معك اي دي. اعطيتهم الجواز حقي، الحمد لله اني جايب الجواز. بالعادة بعض الأحيان انسى اني اجيب الجواز معي. اذا جيتوا تتمشون خذ الجواز معك. شوف وريت المقطع اخر واحد، وبعدين يعتذر مني وقال لي خلاص وكذا معليش انا اسفين ان ضيعنا وقتك وزي كذا. قلت لا هذا من حقك عادي يعني، ومشيت. عاد خلنا نروح مكان ناكل فيه، نجايع مرة. هذه منطقة وايت شابل، فيها هنود وباكستانيين مسلمين. هالمنطقة هذه فيها مطعم قديم من 1975 الظاهر. هالمطعم هذا فتحوا 2 أخوات باكستانيات، فعندهم ضلوع اللي هو ريش من ألذ الريش اللي ممكن تاكلها في لندن. هذا هو المطعم، أبى أطلب هذا. بالنسبة للمطعم هذا بعد الساعة 8 و9 يصير زحمة بشكل غير طبيعي، دورين ويكون فل، والانتظار أبو ساعة تقريبا. فتعال وقت الظهر ولا وقت العصر زي كذا تلقى مكان أكيد. شو اسمك؟ صالح. صالح، أخوي صالح. ايوه انا من بنغلاديش. احلى العيش. بس ما شاء الله يعرف يتكلم عربي مرة كويس، ما شاء الله عليه. شكرا اخوي. سكن في دبي 10 سنوات صح؟ 12 سنة. اي شنو لك سوي سلام ان شاء الله. يلا. No. Nice to meet you. you're vlogging, huh? Yes. Nice to meet you. Last year. اوكي. تو طلعت من المطعم، الأكل خرافي، لذيذ
لذيذ لذيذ لذيذ. الفاتورة حقتي طلعت تقريبا 24 باوند، تقريبا 110 ريال. اللي يحب يتمشى، شوف المنطقة اللي فيها المطعم ما هي منطقة سياحة وبعيدة شوي عن المدينة، بس إذا تبغى الأكل مرة كويس لازم تجي إلى المطعم هذا وتجربه. لذيذ أكلهم. اسم المطعم طيبز، المحطة وايت شابلز. وراي هنا الحين كاندم ماركت، عندهم فود ستولز هذه لازم تجربونها. شوف عندك 20,000 نوع من انواع الاكل، يمديك تاكل اي شيء من هنا. الفيو مره حلو، بس تاكد قبل ما تجي الجو زين ولا مو زين. Right. Yeah, so this dessert is really common in Taiwan, but however it's originally from Japan and it's invented in 18th century. So it's basically like a cake and with creamy, soft, warm fillings in it, and it's usually freshly baked. So I'm gonna try this one. Right, vanilla custard. I'm making the first one for you, the vanilla one. Thank you. Looks delicious. Yeah. Thank you. Thank you so much. Bye bye. بقول لك هذا حلا من فانيلا كاسترد. وصفت نفسي. طيب زي ما شفنا هنا كاندم ماركت، عندك تنوع في الأكل بشكل كبير، ويمديك تجي وتجرب الأكلات اللي تبيها. المحلات عندك أشكال وألوان. الحين خلينا نروح إلى محطة 9 و3/4. كثر الزحمة. خلص اليوم، وحق هاري بوتر هذا صراحة حق هاري بوتر كان ودي أدخله، بس زحمة. دخلته بس ما قدرت أصور. زحمة يعني الواحد كأنك في الحج، كأنك عند الحجر الأسود، في الحج عند الحجر الأسود كذا. ما أدري وش السالفة يعني مو للدرجة هذه يعني. هاري بوتر محطة نايتس بريدج اللي هي محطة حقت هارودز مجموعة محلات تمتلكها شركة قطرية. دخلت فيه طبعا كله عرب وكلهم هناك خليجيين كذا مليان. يعني إذا ودك تشوف ناس خليجيين ومشتاق لهم، روح هناك بتحس إنك أنت في بلد خليجي، يعني ما تحس إنك في بلد في لندن. إن شاء الله اليوم هذا آخر يوم لي في لندن. إذا كنت وصلت للمرحلة هذه في الفيديو فمعناته إنه أكيد يمكن عجبك الفيديو شوي. سوي سبسكرايب علشان تشوف الحلقات الجاية، عشان تشوف الرحلات الجاية إذا جيت أحط. في الأخير الهدف الوحيد حقي إني أنا أساعد أكبر قدر ناس ودها تسافر، وأجمع لهم معلومات ويستفيدون بقدر المستطاع. ما بي أحد يلعب عليكم. يلا نشوفكم على خير، مع السلامة. لو عيالك سألوك شلون يجون البيبي وشلون تجاوبهم؟